عزيزي المشاهد، ده الراجل اللي فاز معانا رويال باس شحنة السيزون في المسابقة اللي فاتت علشان عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة. وعلى فكرة يا جماعة احنا بنحط جميع الاسماء في عجلة حظ وبنلف العجلة وانت ونصيبك. والمسابقة بتاعتنا النهارده جامدة جدا، اس اس دي 120 جيجا من براند كروشال، جديد على فكرة مش مستعمل. شروط المسابقة: اعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة وفعل زر الجرس علشان تشوف كل الاخبار الجديدة ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم محمد انديل. مبدئيا انا اسف بجد على التأخير يا جماعة، غصب عني والله. معانا النهارده تجميعة ال 14000 جنيه، 90 فريم ثابت و60 فريم اتش دي ار. اول حاجه هنتكلم عن الكيس يا جماعه، انا حاطط لها ميزانيه 1500 جنيه. 1500 جنيه كيس 4 فان ار جي بي مع باور سبلاي 600 واط. يا جماعه بالله عليكم بلاش عنطزه وتروحوا تجيبوا براندات عاليه، انتوا اولى بالفلوس دي يا جماعه. طيب كده معانا مبدئيا 1500 جنيه بتوع الكيس. نروح للمعالج. المعالج اي 5 12400 اف، وطبعا كلنا عارفين ان الاسعار مش مستقره، فاحنا حطينا ميزانيه 4300 جنيه للمعالج. هو تقريبا ممكن يغلى 200 جنيه وممكن يغلى 100 جنيه على حسب الستور اللي انت بتشتري منه. والمذر بورد بتاعتك هتكون من جيجا بايت اتش 610 ام، ودي سعرها عامل 3400 جنيه والسعر ثابت تقريبا وممكن يرخص شويه. الرامات 16 جيجا دي ار 4 2 في 8. طبعا البراند كروشال والتردد 2666، انت هتجيب قطعتين 2 في 8 والسعر هيكون 1050، لان سعر كل قطعه 525 جنيه في اي مكان في مصر، وممكن تغلى شويه تبقى 550 جنيه لكل قطعه. والاس اس دي 128 سعره عامل 550 جنيه حاليا. اي براند، ممكن كروشال يكون اللي هو ال 120 جيجا او ال 128 من براند سامسونج، وممكن يكون كينجستون، اي براند عادي. كارت الشاشه جي تي اكس 1060 3 جيجا، وده سعره عامل 3000 جنيه زي ما بقول لك كده، 3000 جنيه. انت بقى لو حابب معلم تروح لفئه ال 1660 سوبر هتزود حوالي 3000 جنيه، وفي كذا براند متوفر حاليا في مصر. طبعا التجميع بتاعتنا من غير شاشه، ولو حابب انت تجيب شاشه 60 هرتز مثلا 22 بوصه من ديل او اتش بي زي ما قلت لك قبل كده، هيكون سعرها 1000 جنيه. طبعا الميزانيه بتاعتنا احنا كنا حاطينها 14000 جنيه، هي ممكن تزيد 500 جنيه كمان، وانت وشطارتك. انت ممكن تشتري البندل بس من ستور واحد وتكمل بقيه القطع مثلا من ستور تاني. ويا جماعه زي ما قلت لكم قبل كده، يا ريت اللي مش فاهم حاجه ياخد معاه حد فاهم علشان ما تغفلش في السعر. ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه وتكتب تعليق علشان تشترك معانا في المسابقه ان شاء الله. زي ما قلت لكم يا جماعه، السحب زي كل مره عشوائي على اس اس دي 120 جيجا من براند كروشال. يلا دلوقتي انزل اعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه واكتب تعليق. ملحوظه بس صغيره على فكره، انا مصور مرتين، مره في ليفيك ومره في ارنجل. ارنجل دلوقتي 60 فريم اتش دي ار، وفي ليفيك ان شاء الله 90 فريم ثابت. معلش الصوت فصل معايا هنا في ارنجل بسبب برنامج التصوير، لكن هو شغال في ليفيك وانا مش عايزك تمل، وعلشان كده حبيت اعرفك. انديل برودكشن. صاحبي مش سالك، صاحبي مش جامد، انت بتاع كلام. صاحبي مش صافي، صاحبي اخرك فاضي طموحك البنات. نجوم مجالنا ذكرنا معادلة صعبة مفيش مقارنة. عفريت مجالكو الوحش جالكو بالراس بومبوم واخد مكانكو. ما بقارنش انا بقوش، اصلا انا وحش وانتو قش. الشغلة خالصة من غير منافسة، يا ابني انتوا إلا آخركوا حصة. الشغلة خالصة من غير منافسة، يا ابني انتوا إلا آخركوا حصة. ودع داع على اللي راح وباع، طب سكة السلامة ما تجيب لنا الصداع. ودع داع على اللي راح وباع، طب سكة السلامة ما تجيب لنا الصداع. انتوا فين واحنا فين؟ انتوا عيال مواليد 2000. ماشية بالحب هنا مش بالعافية يا ابني، لا نفسك قصير يا اسطى مش تقليل ولا حاجة. ده ما تقولش مفيش مقارنة ويختشي حبة بقى، محتاج لك 100 سنة عشان تعرف انا لا. طب خف حبة تزيد محبة، طب خف حبة تزيد محبة. خصومي إلا مش جاي سكة بيرازوا فينا، طب يلا حركة اديني مايك حلي بيزا يلا جرب. تخرب خرب في أي مكان والناس تستغرب، لو قلبك جايبك هات حبايبك مش بهرب. أنا مش بدي السنوات برص بعدت الكهرب، أنا مش بدي السنوات برص بعدت الكهرب. عارف تمامك انت جاي عشان حريم، وانا بكشتي يا ابني بشتري بتخيل. معمول اللي في بلدك انا يا اسطى تمثال، واحد رمسيس والتاني عابدين. بلاش تزيدتا بلاش تخبيطة، فكك من الهبل روح يا عبيطة. الشغلة معايا خلصة ما تحاولش تاني، قبلك حاول معرفتش كان على نفسه جاني. ما جيبش ورا انا يا اسطى من الاسامي، لوحدي الدولة يا اسطى سايق مجالي. لوحدي الدولة يا اسطى سايق مجالي. انديل برودكشن.